يعني الهجوم ماشي والهجوم غير حيت اللباس مغربي، باش تفهموا يعني العمق ديال الكراهية اللي كاين عند هاد الناس هادو. علاش ما كيحملوناش؟ لان يعني ملكية العثمانيين ما قدروش علينا، التركيبة السكانية ديال جوج الدول تخربقات بحكم الاستعمار اللي داز فيهم، على عكس المغرب ما دا منو الاستعمار حتى شي حاجة فيما يتعلق لا بالتقاليد لا اللبس ديالنا لا الماكلة ديالنا لا كلشي. تقريبا احتفظنا على يعني الخصوصية المغربية كيف ما كانت قبل الحماية وكما بقات، وهذا كيشكل عقده الاغلبية ديال الدول العربية عندهم عقده من هذه المسالة هذه. راه غير في مصر مؤخرا واحد شخص محسوب على الازهر عنده موقع في الحكومة، مشى الجنازة ديال شي واحد لابس جلابه مغربية. عرفتي اش داروا ليه؟ عرفتي اش داروا ليه؟ علاش؟ حيت لابس مغربي. الحقد المغربي وصل لدرجة انهم هاجموا هذا السيد هذا، اضطر انه يخرج يقول لهم اودي انا راك غادي الجنازة كشخص ما غادي ليهاش كموظف حكومي.